Bonjour tout le monde, donc actuellement on dit l'exercice numéro 2 من الكور ديال les équations et les inéquations يعني معادلات ومتراجحات orientées aux élèves du tronc commun technologique et scientifique option français. Donc maintenant غادي نديرو exercice على les inéquations يعني المتراجحات واختارينا 4 exemples اللي هما très un peu compliqués واللي هما غادي يتعاودوا يعني الا مشيتو حتى ميتريزيتو معايا وفهمتيو معايا هاد لي 4 زينيكواسيون هادو هاد 4 ديال المتراجحات سويي سيغ اي سيغتان بلي راكم غادي تجاوبوا على اي انيكواسيون تحطات لكم اوكي. دونك هادو تقريبا لا بلوبار ديال لي زينيكواسيون كيتحطوا على هاد لا فورما هادي وكاينين دي زينيكواسيون اللي هما بانال كيعطيك اون انيكواسيون دي بروميير دوغري هاديك ساهله من الكاتريام وحنا كنعرفو كيفاش نديرو ليها لا سوليسيون. دونك نبداو على بركه الله. دونك كيما قلنا نبداو بلا بروميير اكزامبل. لا بروميير انيكواسيون المتراجحه الاولى 4 اكس كاري موان 9 سوبيريور او ايكال 0. اول حاجه غادي نديروها انا هو اننا غادي نحلوا المعادله 4 اكس كاري موان 9 ايكال 0. ابري غادي نديرو جدول الاشارات اللي هو لو طابلو دو سيني. ابري عاد نقدروا نحلوا هاد لينيكواسيون هادي اوكي مزيان. دونك اشنو غادي نقولوا ليه او لا ممكن نديروا واحد القضيه شنو هي سي كو غادي نقولوا ليه soit x appartient à R. On a شوف 4x au carré moins 9 مالا supérieur ou égal à 0 ياك. donc شنو 4x au carré نجيبو moins 9 للجهة الأخرى تولي 9 donc غتولي supérieur ou égal à 9. donc quoi x au carré supérieur ou égal à 9 ننزلو 4 لتحت غتولي 9 sur 4 ok 9 sur 4. alors هنايا الا درنا جذر لهاد الجوج هادو با دو بروبليم باسكو هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف دونك نقدروا نرفعوا عليهم الجذر. غادي تعطينا جذر اكس او كاري سوبيريور ايكال جذر 9 على 4 وجذر اكس او كاري هي لا فالور ابسولو دو اكس سوبيريور ايكال جذر 9 على 4 اللي هي 3 على 2. وكنعرفوا واحد الخاصيه كنا درناها في الدرس ديال لا فالور ابسولو سي كو لا فالور ابسولو دو اكس سوبيريور ايكال ا هادشي implique بلي x supérieur ou égal à a ou bien x inférieur ou égal à moins a. donc غادي نطبقوها هنايا. alors x supérieur ou égal à 3 sur 2 ou bien x inférieur ou égal à moins 3 sur 2. donc x appartient à l'intervalle هنا نقدروا نكتبوا x appartient à l'intervalle شوف هنايا نقدروا نكتبوا بحال هكا ونقدروا نكتبوا بحال هكا ماشي مشكل يعني نكتبوا x inférieur ou égal à moins 3 sur 2 ok ou bien x supérieur ou égal à 3 sur 2 مزيان. alors s شحال غادي تساوي لينا l'ensemble de solutions directes غادي تساوي لنا x inférieur ou égal à moins 3 sur 2 هادي شنو كتعنينا بلي x appartient à moins l'infini l'intervalle moins l'infini moins 3 sur 2 ولكن هنا فيرمي اوكي باسكو هنا هي انفيريور ايكال وكون كانت عندنا انفيريور ستريكتوم غيكون اوفير من لهنا او هي اونيون كما عرفنا في الدرس ديال لوغدر دون ار x inférieur supérieur ou égal à 3 sur 2 هي شنو هي 3 sur 2 بلس لانفيني بكل بساطه وحنا خرجنا لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي اوكي مزيان. كاينه واحد الطريقه اخرى هو اننا نديرو لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون 4x au carré moins 9 est égal à 0 وانسويت نديرو لو طابلو دو سيني جدول الاشاره من بعد نخرجو لي سوليسيون ديال لا سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هادي نديروه ماشي مشكل. دونك غادي نقول ليه
غادي نقول ليه on va résoudre l'équation euh, 4x au carré moins 9 est égal à 0. Ok. Donc, on a 4x au carré moins 9 est égal à 0. هادشي équivaut à شوف moins 9 غديها للجهة الأخرى تولي 9 غادي تنزل 4 تولي x au carré كتساوي 9 sur 4. Ok. Donc هادشي شنو كيعطينا؟ هادشي كيعطينا بلي x est égal à moins 3 sur 2 ou bien x est égal à 3 sur 2. شت راسي زرت عليكم هنايا. اوكي شوف x au carré est égal à 9 sur 4 يعني ان جذر x au carré est égal à جذر 9 sur 4 وجذر x au carré هي لا فالور ابسولو دو x est égal جذر 9 sur 4 هي 3 على 2. دونك x est égal à moins 3 sur 2 و x est égal à 3 sur 2 درناها في الفيديو اللي فات. اوكي دونك بلا ما نعاودوها. دونك هنايا غادي نديرو الطابلو السيني. غادي نديرو هنا الطابلو السيني. غادي نديرو x وهنا غادي نديرو 4x au carré moins 9. هنا عندنا moins l'infini plus l'infini moins 3 sur 2 3 sur 2. هنايا هادي كتنعدم في moins 3 sur 2 و 3 sur 2. d'après la propriété اللي كنا درنا في لو كور ديال l'ordre dans R قلنا خارج الجذرين خارج لي راسين كتكون عندنا لو سيني د A. لو سيني د A هو 4 دونك بوزيتيف وما بين لي دو راسين كتكون عندنا لانفيرس دو سيني د A يعني عكس إشارة A اللي هي موان باسكو 4 بوزيتيف دونك عكس إشارة A هي موان. دونك هنا إس لونسومبل د سوليسيون ديال هاد لي ليكواسيون هادي 4x au carré moins 9 امتى كتكون supérieur ou égal à 0 في moins l'infini moins 3 sur 2 union 3 sur 2 plus l'infini. اوكي متفقين يعني كتكون موجبة هنايا وموجبة هنايا دونك صافي. دونك s c'est égal à moins l'infini moins 3 sur 2 هنا غادي نديرو مغلق باسكو عندنا supérieur ou égal union 3 sur 2 plus l'infini. اوكي مزيان صافي. Maintenant, on a le deuxième exemple. Galique de 1 moins x facteur de 2x plus 4 supérieur strictement à 0. Donc, on va l'équation. أول حاجة غادي نحلو l'équation 1 moins x facteur de 2x plus 4 est égal à 0. Donc, نبداو. أول حاجة إلا بغينا نحلو واحد المتراجحة كنحلو بعدا المعادلة. Donc résoudre أول حاجة l'équation quoi. أول حاجة هذه هي المرحلة الأولى هو أننا نحلو المعادلة a moins x facteur de 2x plus 4 est égal à 0. Ok. Donc on a نبداو a moins x facteur de 2x plus 4 est égal à 0. هادشي équivaut à a moins x est égal à 0 ou bien 2x plus 4 est égal à 0. Donc x est égal à 1 ou bien هنايا شنو غادي تعطينا 2x plus 4 est égal à 0. امتى 2x plus 4 كتساوي 0 إذا كان x يساوي moins 2 صافي. دونك هنايا غادي نديرو الطابلو د سيني ديال 1 moins x و 2 plus 4 ونديرو لو برودوي ديالهم ونشوفو لو سيني ديال هذا في R. اوكي دونك نديرو الطابلو د سيني هنايا. دونك x 1 moins x هنا عندنا 2x plus 4 وهنا عندنا 1 moins x facteur de 2x plus 4. ok
Donc, on a moins l'infini tel plus l'infini. Bien sûr, l'équation اللي كنخدمو فيها هي définie sur R, donc ما عندنا حتى شي بروبليم. هنايا هادي كتنعدم في الان وهادي كتنعدم في موان دو، دونك بحال هكا هادي كتنعدم في الان وهادي ايضا اوسي كتنعدم هنا، هادي كتنعدم هنايا دونك وكتنعدم اوسي هنايا. اوكي، دونك هنايا على اليسار اذا كانت عندنا حدوديه من الدرجه الاولى، على اليسار عكس اشاره او، على اليمين اشاره ا. دونك على اليسار عكس اشاره ا، شنو هي الاشاره ديال ا؟ هي موان زان، دونك نيجاتيف. دونك اشنو غادي نديرو؟ بلس عكس اشاره ا. وعلى اليمين اشاره ا، شنو هي اشاره ا؟ اشاره ا كي دايره؟ باردون وي جو سوي ديزولي، انا عارف بلي خطأت هنايا، جو ميكسكوز. وي كان عليا ندير هنا موان دو هنا ماشي. اوكي جو ميكسكوز فريمون، جو سوي ديزولي. دونك هنايا انا عارف بلي غلطت، باردون. دونك كيما قلنا كان علينا نديرو موان دو هنايا و ان هنايا، ما عليناش. دونك هادي كتنعدم في الان، هادي كتنعدم في الموان دو. دونك هنايا على اليسار عكس اشاره ا وعلى اليمين اشاره ا، دونك على اليسار اشاره ا هي الموان، دونك هنا تكون عندنا بلس بلس وهنا الموان. هنايا على اليسار عكس اشاره ا وعلى اليمين اشاره ا، عكس اشاره ا هنا هي الموان وعلى اليمين اشاره ا اللي هي بلس بلس. موان في البلس هنا غادي نديرو هذا في هذا، يعني بلس في الموان هي الموان، بلس في البلس هي البلس، بلس في moins il y a le moins. Ok. Donc, d'après le tableau de signes, d'abord on va voir les solutions de l'équation à dire. Ok. À partir du tableau de signes, la solution de l'équation, ou bien de l'inéquation, pardon, de l'inéquation a moins x facteur de 2x plus 4 supérieur strictement à 0 et اشنا هو اس شحال كتساوي؟ هنا عندك كبر قطعا، دونك غادي يكون عندك لانترفال اوفير. امتى كتكون هادي سوبيريور ستريكتومون ا زيرو؟ فهاد لانترفال هذا، الى رديتي البال فهاد لانترفال اللي هو موان 2 1. دونك اس ايتيغال موان 2 1. هادي هي لونسومبل دو سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هادي. بوركوا درنا انترفال اوفير؟ باسكو عندنا سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. اوكي مزيان. دونك دابا غندوزو لا تخوازيام انيكواسيون، المترجحه الثالثه. لا ميم شوز غادي نديرو هنا، غير هنايا عندنا اون فونكسيون اللي هي راسيونيل. اوكي دونك غادي نقولي هنايا ريزودر. اول حاجه دونك غادي نحلو هاد لينيكواسيون هادي اللي هي 5x - 2 sur 1 plus 3x supérieur ou égal à 0. دونك غادي نقولي résoudre l'équation résoudre l'équation 5x moins 2 sur 1 plus 3x supérieur ou égal à 0. ok دونك اشنو غادي نقولي هنا؟ غادي نقولي هاد ليكواسيون باردون هنا ماشي supérieur ou égal ولكن est égal à 0 باسكو هنا غادي نخدمو اون ايكواسيون ماشي اون ايكواسيون، ماشي متراجحه، انا غادي نخدمو معادله. غادي نقولي l'équation 5x moins 2 sur 1 plus 3x est égal à 0. Voilà, est égal à 0, ok? Existe si on a une fonction rationnelle. Donc le dénominateur second différent de 0. 1 plus 3x différent de 0. Donc x 4 compte différent de quoi? J'ai 1 لهنا تولي moins 1 نزل 3 لتحت تولي moins 1 sur 3. Donc x différent de moins 1 sur 3. Donc moins 1 sur 3 c'est la valeur interdite de l'équation 5x moins 2 sur 1 plus
3x est égal à 0. Donc ça fait راح نحددنا d de e. Donc soit x différent de moins 1 sur 3. On a 5x moins 2 sur 1 plus 3x est égal à 0. هادشي équivaut à sur x إذا كان x différent de moins 1 sur 3 1 plus 3x différent de 0 وهذا sur هذا est égal à 0 donc هذا est égal à 0 forcément يعني هنايا يأتينا 5x moins 2 est égal à 0 donc هنايا شنو غادي يأتينا x est égal امتى 5x moins 2 5x moins 2 كتساوي 0 يعني x شحال يتساوي 2 sur 5 c'est normal ok صافي donc هنايا لقينا 2 sur 5 لقينا x est égal à 2 sur 5 ok مزيان دونك هنا شنو غادي نديرو الطابلو دو سين باش نعرفو سميتو باش نعرفو لونسومبل دو سوليسيون باردون باش نعرفو لونسومبل دو سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هادي اوكي مزيان دونك غادي نديرو الطابلو دو سين هادشي سي ان بو سوفيستيكي ولكن هادي هي الخدمه ديال المتراجحات ديال لي زينيكواسيون جو سوي ديزولي الا كنت طولت عليكم اوكي فريمون دونك هنا عندنا 5x moins 2 ولتحت عندنا 1 plus 3x وهنا عندنا 5x moins 2 sur 1 plus 3x اوكي دونك هنايا بحال هكا دونك هنا عندنا moins l'infini وهنا عندنا plus l'infini وهنا عندنا هنا عندنا moins 1 sur 3 هنا عندنا 2 sur 5 دونك هنا بحال هكا هادي كتنعدم فين كتنعدم هنايا والسي هنايا هادي امتى كتنعدم هادي كتنعدم هنايا دونك صافي ولكن هادي راه نون ديفيني في moins 1 sur 3 دونك غادي نديرو هنايا واحد جوج شراطي يعني كتعني بان هاد الدالة الجذرية غير معرفة في ناقص 1 على 3 اوكي دونك غادي نبداو على بركة الله هنايا شنو غادي نديرو على يسار الجذر عكس إشارة أ وإشارة أ هنا هي 5 موجبة دونك العكس ديالها هي الموان وعلى اليمين إشارة أ اللي هي بلوس اللي هي 5 بلوس دونك بوزيتيف هنايا لا ميم شوز على اليسار عكس إشارة أ اللي هي موان وعلى اليمين إشارة أ اللي هي بلوس اوكي هادشي كنا درناه في الدرس ديال لوغدر دون ار شغل الدرس ديال لوغدر دون ار غادي تفهموا هادشي اللي كندير اوكي دونك هنايا موان على موان هي البلوس الموان على البلوس هي الموان والبلوس على البلوس هي البلوس دونك هنايا اش طلب منك قال لك اودي 5x moins 2 sur 1 plus 3x supérieur ou égal à 0 دونك حنا غادي نخرجوا لي سوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هادي اوكي دونك Donc, d'après le tableau signe la solution de l'inéquation euh, 5x moins 2 sur 1 plus 3x supérieur ou égal à 0 et quoi S شحال يساوي لينا امتى كتكون هذه supérieur ou égal à 0 رجعوا لجدول الإشارة هنا وهنا فين يعني في المجال موان لانفيني موان 1 sur 3 2 sur 5 plus l'infini يلا زيد اوكي دونك هنا عندنا موان لانفيني اوكي موان 1 sur 3 واش هنا غادي يكون مفتوح ولا مغلوق مفتوح بوركوا باسكو هاد لينيكواسيون هادي دايوغ اصلا هاد لينيكواسيون راه كاع ما معرفه في موان 1 sur 3 باسكو المقام خصو يكون يخالف الصفر لانه اذا درناه بحال هكا مغلوق
غادي نصدقوا هنا نقولوا بلي 1 بلس 3 فوا موان 1 سور 3 كتساوي صفر، والمقام مستحيل يكون كيساوي صفر، ديما خصو يكون يخالف الصفر. داكشي علاش فتحنا المجال هنايا. اوكي، اتحاد هنا عندنا كبر من او يساوي، دونك في هاد البلاصه هادي عندنا 2 سور 5 بلس لانفين، دونك غادي نغلقوا المجال على 2 سور 5. اوكي، باسكو تاك سوبيريور او ايكال. اوكي، دونك غادي ندير بحال هكا 2 sur 5 plus l'infini. Donc احنا سالينا la troisième inéquation. D'abord غادي ندوزو la quatrième inéquation اللي هي un peu compliquée شويه. اوكي، donc la quatrième inéquation قال لك 2x plus 1 facteur de 5x moins 10 sur 2x moins 6. اوكي، دونك هنايا اشنو غادي نديرو؟ دونك هنايا غادي نديرو، غادي نحلو بعدا l'équation 2x plus 1 facteur de 5x moins 10 sur 2x moins 6 est égal à 0. عاد من بعد نديرو الطابلو دو سين، عاد من بعد نقدروا نحلو هاد لينيكواسيون هادي. اوكي، غير هادي ان بو هي طويله واحد شويه. اوكي، غادي تاخد لينا واحد 5 دقائق ديال الوقت. دونك غادي نقول ليه résoudre l'équation المعادله 2x plus 1 facteur de 5x moins 10 sur 2x moins 6 est égal à 0. Ok, donc غادي نقول ليه l'équation 2x plus 1 facteur de moins 5x sur 10 sur 2x moins 6 est égal à 0 existe si le dénominateur ce qu'on aura parce que c'est une fonction rationnelle, c'est-à-dire quoi? X est égal à combien? Est égal à 3, parce que 2x moins 6 est égal à 0 يعني أن x est égal à 3. جيب moins 6 لهاد الجهة تاع x 6 نزل جوج لتحت تاع x 6 على جوج يعني x تساوي 6 على جوج، و 6 على جوج هي 3 يعني x تساوي 3. صافي سالينا هاد الشي هذا مزيان. دونك دونك هنايا باردون existe si 2x moins 6 باردون يخالف ماشي كيساوي. المقام عمره ما كيكون تيساوي صفر، المقام ديما يخالف صفر. هادشي كنا هضرناه في لي بروبريتي ديال دومين دو ديفينيسيون في لو كور ديال لوردر دون ار جو كخوا. دونك صافي حنايا خرجنا لونسومبل ديتود ديال هاد ليكواسيون هادي. دونك غادي نقول ليه soit x différent de 3 on a 2x plus 1 facteur de 5x moins 10 sur 2x moins 6 est égal à 0. إلا كان x يخالف 3 يعني أن 2x moins 1 يخالف 0. دونك هذا فورسيمون هو اللي غادي يكون تيساوي 0. مزيان، دونك هادشي إيكيفوا 2x plus 1 facteur de 5x moins 10 est égal à 0. Donc 2x plus 1 est égal à 0 ou bien 5x moins 10 est égal à 0. Alors on a x est égal à moins 1 sur 2 ou bien x est égal نجيبو moins 10 لهاد الجهة تولي 10 ونزلو 5 لتحت تعطينا x تساوي 10 sur 5 اللي هي 2. صافي. دونك احنا دابا غادي نديرو ان شاء الله الطابلو دو سيني. اوكي، دونك هنا عندنا x. اوكي، دونك كيما قلنا هنايا لقينا 2x هادشي هذا كيساوي صفر يعني 2x بلس 1 كتساوي صفر و 5x moins 10 تساوي صفر. الو x تساوي moins 1 sur 2
هنا بلا ما نضيعو الوقت جبنا 1 لهاد الجهه الاخرى ولات موان 1 ونزلنا جوج لتحت عطاتنا اكس تساوي موان 1 سور 2. لا ميم شوز هنايا جبنا موان 10 لهاد الجهه ولات 10 نزلنا 5 لتحت ولات عندنا اكس تساوي 10 سور 5 اللي هي 2 صافي. دونك هادشي سامبل. دونك هنايا غادي نديرو طابلو دو سين. هنا عندنا موان لانفيني بلس لانفيني. هنا عندنا بطبيعه الحال موان 1 سور 2. هنا عندنا 2 وهنا عندنا 3. اوكي دونك غادي نديرو بحال هكا بحال هكا وبحال هكا. وهنايا غادي نديرو 2x بلس 1. هنا غادي نديرو 5x موان 10. هنا غادي نديرو 2x موان 6. وهنا غادي نديرو 2x بلس 1 فاكتور دو 5x موان 10 sur 2x موان 6. مزيان. دونك بوز ان بو غادي نخرجو التمرين ان شاء الله. دونك هنايا هادي امتى كتنعدم في موان 1 سور 2. هادي كتنعدم في 2. هادي كتنعدم في 3. وهنايا هادي غير معرفه في 3 باسكو كيما قلنا 2x موان 6 يخالف الصفر يعني ان x يخالف 3. مساله عاديه. دونك هنايا غادي نطبقو دوك لي بروبريتي اللي درنا في الطابلو دو سين. على اليسار عكس اشاره او على اليمين اشاره ا. هنا اشاره ا موجبه على اليسار العكس وعلى اليمين اشاره ا بلس بلس بلس. هنا على اليسار عكس اشاره ا هاهي وعلى اليمين اشاره ا بلس بلس. هنا على اليسار عكس اشاره ا بلس موجبه دونك العكس لموان. وعلى اليمين اشاره ا بلس بلس. هنا ناقص في ناقص هي زائد على ناقص هي ناقص. وهنايا زائد في ناقص هي ناقص على ناقص هي زائد. وهنايا زائد في زائد هي زائد على ناقص هي ناقص. وهنايا زائد في زائد هي زائد على زائد هي زائد. مزيان. دونك نعاودو نتأكدو ناقص في ناقص هي زائد على ناقص هي ناقص. هنايا زائد في ناقص هي ناقص على ناقص هي زائد. هنايا زائد في زائد على ناقص هي ناقص. وهنا زائد في زائد على زائد هي زائد. دونك هنايا نقدرو نخرجو l'ensemble de solutions ديال ليكواسيون اللي عطاونا. دونك d'après le tableau de signe la solution de l'équation ou bien de l'inéquation ماشي l'équation de l'inéquation 2x plus 1 facteur de 5x moins 10 sur 2x moins 6 inférieur ou égal à 0 et اس شحال كتساوي. امتى كيكون هاد الشيء هذا انفيريور او ايكال 0؟ هنا وهنا يعني في الانترفال موان لانفيني موان 1 سور 2 اي دو 3. اوكي ولكن هنا موان 1 سور 2 كيكون داخل و 3 كيكون خارج باسكو 3 ني با ديفيني 3 هاد باسكو هاد لا فونكسيون راسيونيل نيكزيستو با سور 3 دونك 3 غادي يكون خارج. اوكي مزيان. دونك اس سي ايكال moins l'infini moins 1 sur 2 union de 3. سي سامبل صافي. علاش غلقنا المجال باسكو عندنا انفيريور او ايكال 0. اوكي دونك هادي هو لونسومبل دو سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي. هي فعلا ان بو كومبليكي ولكن خصك تكون راد مع البال شويه وتطبق لي بروبريتي ديالك وما تخاف من والو. هنا عندنا انفيريور او ايكال 0 ياك. دونك كنشوفوا في جدول الاشاره امتى كتكون هذه نيجاتيف امتى كتكون هذه في الموان. كتكون موان هنا وكتكون هنا نيجاتيف وهنا نيجاتيف يعني نيجاتيف في موان لانفيني موان 1 سور 2 مغلوق ونيجاتيف في 2 مغلوق
3 مفتوح parce que هاد l'équation rationnelle n'est pas définie sur 3. Donc سالينا التمرين والله يوفق الجميع. ودابا غادي ندوزو ان شاء الله لواحد ليكزارسيس نخدمو فيه لي سيستيم اللي هما النظمات. كنتمنى لكم التوفيق والله يوفق الجميع. ميرسي بوكو.